يا ندى يا ندى انا اسف، انا مش عارف انا عملت كده ازاي. فهميني بس ايه اللي يرضيكي. عمرك ما فهمتني ولا هتفهمني. مش هي دي الحياه اللي انا عايزه اعيشها؟ ولا انت الراجل اللي انا كان نفسي اتجوزه؟ انا بجد ما بقتش مرتاح، انا عايزه اتطلق. اعمل لك ايه تاني عشان ترتاح؟ اشد اللي جنب مش عاجب، اسيبه مش عاجب، اخده في حضني قوي مش عاجب، اكبر دماغي تتنططي، اخدك في حضني تصوتي، اغير عليكي تعيطي. اعمل ايه عشان ارضيكي؟ اعمل ايه عشان ارضيكي؟ اعمل ايه عشان ارضيها؟ اعمل ايه عشان ارضيها؟ اعمل ايه عشان ارضيها؟ ايه ده؟ حضرتك مفيش اي دواء خالص. اهدى ازاي بس يا دكتور؟ ده انا بتشقلب لها وبرضه مش عاجب. ايه ده؟ حضرتك ما تلاقيش انا معاك يا استاذ عبد الكريم. الامور ما بتتحلش بالمنظر ده. عبد الكريم مين؟ حضرتك؟ مش عارف انا عبد الكريم ولا كريم ولا كوكي ولا كيمو ولا انتيمو. انت عارف انا مين؟ حضرتك مين؟ انا مش عارف. انا واد خلاصه مصر. يا بيه يا بيه يا بيه. انا متاسفه جدا، انا متاسفه، انا هعرف اتصرف معاك. حضرتك ده بيعض. معلش ده خطر. اتفضل حضرتك. مش ممكن. يا عبد الكريم يا حبيبي اسمعني، والله العظيم انا بحبك جدا، ما حبيتش حد في حياتي قدك. طب انا هقول لك على حاجه، انا مش عايزاك تتغير قوي، انا موافقه ان انت تتغير نص نص، بس تتغير شويه ما فيهاش حاجه. انت ما بتردش عليا ليه؟ ما هي الطريقه دي اللي بتعصبني، كان انا مثلا واحده زي الهوا. انت مش شايفني ما بتردش عليا ليه؟ انا عايز افهم. لا رد عليا اما اجي اكلمك، ترد عليا فاهم ولا لا؟ انا واخد خلاص يا لسه. يا دكتور يا حنا يا دكتور. يا حنا يا دكتور.